ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع أحكام الاستخارة. إخوة الإيمان، الإنسان مخلوق ضعيف، لا يمكن أن يصرف أمور حياته بدون موجه أو ناصح، فلا بد له من مشورة أو مناصحة. والحياة مليئة بالمتغيرات والأمور المحيرة، يقف المرء حيالها في حيرة فيما يقدم عليه، فيمضي أياماً وليالي وهو منشغل البال منزعج الخاطر، إلى أين يذهب وإلى أي اتجاه سيمضي. وإن أهل الجاهلية كانوا يلجؤون في مثل هذه الأمور، هو أقصى ما وصل إليه علمهم، وما زادتهم إلا غيا وضلالا. فبعضهم يستقسمون بالأزلام، فعلى أي وجه خرج فعل، إذا خرج افعل فعل، وإذا خرج لا تفعل لم يفعل. وهناك من كان يتشاءم بالغراب، وبئس من كان الغراب له دليلا. فلما جاء الله بالإسلام جعل حلا لمثل هذه الأمور، وجعل من حق المسلم على المسلم النصيحة. قال صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم 6: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصحه. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بصلاة الاستخارة. فعن جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة كما يعلمنا السورة من القرآن. قال صلى الله عليه وسلم: إذا هم أحدكم بأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة، ثم ليقل هذا الدعاء: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر
ثم يسميه باسمه: خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرف عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. هذا دعاء الاستخارة، فيتعلم كل مسلم ليصلي صلاة الاستخارة ويستخير في أموره، وإن له فضلا، وإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يهتم بتعليمه مثل ما كان يهتم بتعليم القرآن، وما ذلك إلا لعلمه عليه الصلاة والسلام لحاجة أمته إلى هذا الدعاء وإلى هذه الصلاة. إخوة الإيمان، وإن من أحكام صلاة الاستخارة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعين وقتا معينا لصلاة الاستخارة، فذهب جمع من أهل العلم إلى أن صلاة الاستخارة جائزة في كل وقت، إلا أن أكثر أهل العلم يمنعون صلاة الاستخارة في أوقات النهي. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، وإنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قراءة آيات معينة في صلاة الاستخارة، كما أن تكرار صلاة الاستخارة لم يثبت عنه صلى الله عليه وسلم. إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بصلاة الاستخارة وأمر بالدعاء، ثم إن الناس قد أحدثوا أمورا أنهم يلجؤون إلى منامات بعد الاستخارة، وإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر باتباع المنام، وإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بصلاة الاستخارة وأمر بهذا الدعاء. فليمضي الإنسان بعد الصلاة والدعاء ما بدا له ويستعين بالله، والأفضل في مثل هذه الأمور أن يصلي صلاة الاستخارة ويستشير أصحاب خبرة لكل مجال. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاغا إلى حين. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.